عم انت عمال تقول لي انتخابات وديمقراطيه، ما هي الامارات والصين وغيرهم مفيش حاجه من دي، والاقتصاد اخر حلاوه، ويا ريتنا ربعهم في الاقتصاد. وشكل كلام الحريات ده وجع دماغ. لما نبقى نلاقي ناكل الاول يبقى كلمني على الحريات والمظاهرات والكلام من ده. الكلام ده صح ولا غلط؟ ايه علاقه الديمقراطيه بالنمو الاقتصادي؟ موضوع النمو الاقتصادي ده مش سهل، ولو كان سهل كده ما كانش حد غلب. والحدوته طبخه فيها كذا حاجه، ناس كتير قوي اتكلمت في الموضوع ده. احنا في الحلقه دي هنركز على الشغل بتاع فرانسيس فوكوياما وجيمس روبنسون وداروين اسيموغلو وكتبهم دي. بس قبل ما نتكلم خلينا في الاول نتفق احنا قصدنا ايه من النمو الاقتصادي. احنا قصدنا من النمو الاقتصادي هنا الحاجات الملموسه لعموم الشعب، مش ارتفاع معدلات النمو وارتفاع اجمالي الناتج المحلي والجي دي بي وكميه الصادرات والكلام ده. ايه ده يا عم؟ ما هو الصين بتحقق معدلات نمو 6 و7 و8%، خلينا نعمل زيهم بقى وبلاش فلسفه. لا، الفكره مش معدل النمو بتاع الجي دي بي، لاننا لو بنينا سجون ومعتقلات كتيره هتتحسب بطريقه ما زياده في الناتج المحلي. ومبارك وبن علي كانوا بيعملوا 4 و5%، والمانيا والسويد والنرويج اخرهم يعني 2-3%. فموضوع الاعتماد بس على النمو بتاع الجي دي بي اللي هو الناتج المحلي اللي كتير من الاقتصاديين عندنا بيحبوه، دي حاجه قديمه قوي من ثلاثينات القرن اللي فات. وفي مؤشرات تانية اتعملت كتير عشان تركز على تأثير الاقتصاد على الناس، وكلام بتاع التنمية اللي بجد اللي على الأرض، وكمان بيدخلوا فيه حاجات كده زي الحريات والصحة والتعليم عشان فعلا نعرف لو الحالة بتتحسن أو بتسوء. من أشهر المؤشرات دي مثلا المؤشر بتاع ميشيل جرين، وفي كمان بتاع دوغلاس بيل، ففكك يعني من ارتفاع الناتج المحلي كمؤشر وحيد. المهم في الحلقة دي والحلقة اللي جاية لما هنتكلم عن النمو الاقتصادي بنقصد النمو الاقتصادي المحترم اللي بيأثر وبيغير حياة عموم الشعب الأحسن، ومش بيزود عدد الأغنياء ولا شوية الأرقام بتاع ارتفاع الجي دي بي. ولما بنركز على الصين هنا كمثال عشان هي رفعت مئات الملايين من تحت خط الفقر المدقع، مش عشان أي حاجة تانية. ولما هنقول البرازيل مثلا بنقصد سكان العشوائيات أو الفافيلا اللي حياتهم اتحسنت. وبالنسبة لموضوع التكلفة المدفوعة من عمال صينيين شغالين أشبه بالعبيد في بعض المصانع والأجانب بتوع شرق آسيا، هنفكر فيهم في سؤال الحلقة الجاية. فخلينا نبدأ. النمو الاقتصادي المحترم ده حاجة معقدة، مش خطوتين ولا قرارين ولا راجل حكيم ولا مستبد مستنير وهوبا تبات النهارده تصحى الصبح تلاقي نفسك اقتصادك بقى 100. دي خلطة. احنا هنلخصها في 5 عناصر، وفي من العناصر دول أصلا أنت مالكش تدخل فيه، بس يعني بتحاول تستغله أو تقلل تأثيره. ال5 عناصر دول مع بعض مهمين جدا، من غيرهم انسى يكون عندك نمو اقتصادي محترم. في الحلقة دي احنا هناخد أول عنصرين من الخلطة ونركز عليهم، والثلاثة الباقيين هيكونوا الحلقة الجاية. للأسف أول حاجة بتسمعها من ناس كتير عندنا في السلطة وفي إعلامنا الجميل في منطقتنا في مصر والمغرب والأردن والجزائر والعراق لما يتكلموا عن الاقتصاد تكلمك عن خطط الإصلاح الاقتصادي. بس الحقيقة عشان نعمل نمو اقتصادي محترم مش مهم حاليا نتكلم في أي حاجة ليها علاقة بالاقتصاد في منطقتنا. الحكاية كلها سياسة والاقتصاد بيجي بعدين. إيه ده؟ إيه الكلام الغريب ده يا جدع؟ أمال فين موضوع خفض الضرائب عشان تشجيع الاستثمار والكلام بتاع الاشتراكية والرأسمالية والخصخصة ودعم القطاع الخاص والمناطق الحرة والشباك الواحد للمستثمر واستقرار سعر الصرف وقروض البنك الدولي والكلام ده كله بتاع خبراء الاقتصاد؟ انت شكلك كده بتقول اي كلام. اتقل بس عليا. كل دي نقط فرعية في الخلطة اللي من 5 عناصر اللي هنتكلم عليها، بل ان بعض الحاجات الاقتصادية دي بتيجي لوحدها اول ما يكون عندك ال5 عناصر دول. مين اللي قالك اصلا ان المشكلة في الخبراء الاقتصاديين والخطط الاقتصادية، سواء اللي عاملها خبراء محليين او خبراء دوليين؟ مش معقولة يعني مفيش حاكم عارف يجيب احسن خبراء في العالم يعملوا له اقتصاد كويس. اقول لك حاجة، هات احسن خبراء في العالم في الاقتصاد وخليهم يعملوا لك احسن خطة اقتصادية في العالم، وهتكتشف في بلداننا الجميلة ان ليهم حدود معينة ما بيعرفش يعدوها عشان السياسة. في مرحلة معينة بتوع السياسة في منطقتنا هيحطوا كل كلامهم على جنب مهما كان كلام عظيم. فالحكاية سياسة قبل ما تبقى اقتصاد. العنصر الاول في خلطة ال5 حاجات اللي بيعملوا نمو اقتصادي محترم، خلينا نبدأها بسؤال. السؤال الازلي،
بتاع مين اللي له الحق يحكم؟ بتاع الحلقة ال 14 وال 15 لما قلنا ان الاجابة زمان كانت خلطة النسب والدين والانجاز متحوطة بالقوة، وحديثا في الانتخابات برضو متحوطة بالقوة، والقوة هنا شرحناها بمفهوم مفاتيح السلطة. هو ده مدخلنا للعنصر الأول. الفكرة هنا هي استقرار التركيبة بتاعة الشرعية ومفاتيح السلطة، إن لازم يكونوا ما بيتصارعوش مع بعض جامد لدرجة إن هم ينسوا التنمية، سواء إن الحاكم مظبطهم أو في نظام أبوي قبلي أو في مجتمع ديمقراطي أصلا الصراع أصلا مش دموي. يعني مدخلنا في العنصر الأول هو استقرار الشرعية والقوة اللي حواليها. والمشكلة مش قدرة الأنظمة على عمل نمو اقتصادي، لا، المشكلة بعد النمو الاقتصادي ده هيحصل ايه وتأثيره على الشرعية ومفاتيح السلطة اللي هتخرب بيت الحاكم. دي الخلاصة. خليني بقى أبسطها لك واحدة واحدة. ايه يا عم اليأس اللي انت عايش فيه؟ لو الحكايه استقرار وكده، ما هو اي دكتاتور يطلع يموت اي حد ويستقر بالعافيه. وطبعا منطقتنا مليانه حكام من دول، من اللي بيعملوا اي حاجه ويقول لك ما تتكلمش عشان الاستقرار. ايه بقى اللي يخلي اي نظام يعمل نمو اقتصادي محترم؟ هو ده مربط الفرس واصل الحدوته في العنصر الاول. عشان الحاكم يكون مجبر انه يعمل نمو اقتصادي محترم لعموم الناس، لازم الحاكم ومن حوله محتاجين الناس يشاركوا معاهم. بالبلدي كده، انا اكل وانت تاكل معايا، انكلوسيف يعني بتعبير الجماعه دول. وعشان ده يحصل، سواء النظام ما عندوش اقتصاد ريعي فلازم ضرائب كمصدر دخل، فالسلطه محتاجه الناس تنمو اقتصاديا، او الحاكم ده محتاج النمو ده عشان يجيب منه شرعية زيادة، أو في الديمقراطية عشان يساعده يكسب الانتخابات مرة كمان. إيه يعني أعمل إيه أنا؟ إيه الثلاث حاجات دول؟ هو في حد يرفض النمو الاقتصادي المحترم يا جدع؟ هنا لب المشكلة. المشكلة مش في قدرة أي نظام على تحقيق النمو الاقتصادي، المشكلة هيحصل إيه بعد كده؟ لأن النمو الاقتصادي الحر التنافسي، وحط 1000 خط تحت كلمة التنافسي دي، النمو الاقتصادي ده اللي بيغني عموم الناس، بيدي عموم الناس حرية في الاختيار. ففي ناس هتتغنى بمجهودها وشطارتها وفهلوتها برضه، وبالتالي الحاكم والنظام هيفقد قدرته على تحديد مين اللي هيكون مفتاح للسلطة ومين لا، مين اللي هيتغنى ومين اللي ما هيتغناش. لأن اللي هيتغنى ويتشهر ويكون عنده شركة أو مصنع لازم هيكون مؤثر سياسيا، أو هيدافع عن مصالحه، أو هيطلب إن صوته يكون مسموع سياسيا، وهو أصلا اللي خلاه يتغنى عمله ومجهوده، لأنه هو في سوق تنافسي حر مفتوح. فمش الحاكم أو أي حد واصل أو أي حد من مفاتيح السلطة السبب في كده، فولاؤه مش للحاكم بل لنفسه وإنجازاته ومجتمعه اللي حواليه، أي حاجة من دول بس مش الحاكم. وبالتالي ما ينفعش أي ديكتاتور يسمح إن موضوع الاقتصاد يتفتح كده، لأنه هيصنع مفاتيح سلطة اقتصادية غير مرتبطة بيه. فما فيش أي ديكتاتور هيسمح بنمو اقتصادي غير متحكم فيه، لأن ده هيبهدله هو شخصيا. وعشان كده بتلاقي الأجهزة الأمنية في غالبية الدول اللي زي حالتنا بتتدخل في الاقتصاد عشان تتحكم مين هيكون له تأثير بعدين ومين لأ، مين هيتشهر ويتغنى ومين لا. وده اللي بيلغي فكرة التنافس الحر من أصلها. وطبعا ده مش معناه ان كل رجال الأعمال واللي عندهم مصانع وشركاتنا في بلداننا الجميلة فسدة، لا لا لا. الفكرة ان اللي مش كده مش مسموح لهم يقربوا من السياسة، واللي هيتبهدلوا وكل اللي عملوه هيروح. واللي له ميول سياسية مختلفة عن السلطة فيا إما بيحاربوه يا إما من الأول مش مسموح له يكبر. تاني، فكر في الفساد المتحكم فيه في إعطاء رخص وتصاريح وعقود اقتصادية للناس أو مشاركتهم بالعافية. الخلاصة بتاعت العنصر الأول في الخلطة اللي بتعمل نمو اقتصادي محترم، إن لو الحاكم شرعيته مهزوزة ومفاتيح السلطة اللي معاه مش مستقرة وخايف لدرجة إنه عايز يتحكم مين يتغنى ومين ما يتغناش عشان يفضل كله مربوط بيه، عمره ما هيكون فيه اقتصاد تنافسي حر، وعمره ما هيكون نمو اقتصادي محترم لعموم الناس. مش عشان مش عارف، لا، عشان مش عايز.
فالعنصر الاول في الخلطه اللي بتعمل نمو اقتصادي محترم اللي هو استقرار الشرعيه ومفاتيح السلطه اسهل تواجده في الديمقراطيه، ومش عشان الحكام في الديمقراطيه ولاد حلال واذكياء وعندهم خبراء احسن من الدول الاستبداديه. وبما ان انتخابات حره لازم بالتاكيد هتعني استقلال قضاء وحلم حر، الحاكم في بلد ديمقراطي اصلا ما يقدرش يتحكم في مين يتغنى ومين ما يتغناش ومين يتفقر بالصورة الضخمة اللي في بلداننا الجميلة. فمصلحة الناس مرتبطة بمصلحته، فهو مجبور بالبحث على طريقة يعمل بيها نمو اقتصادي لعموم الناس. فهنا هتلاقي البرازيل وتركيا في ال20 سنة اللي فاتت كمثال على دخول الانتخابات كعنصر غير بشكل كبير تركيبة مفاتيح السلطة وخلطة الشرعية، لأن الحاكم أصبح بصورة ما محتاج عموم الناس، أو بشكل أدق جزء من مفاتيح السلطة أصلا مصدر قوتها هو أنه نجح في انتخابات. والبرازيل مثالنا هنا بإخراج السياسة من التحكم في مين يتغنى ومين ما يتغناش عشان استقلال القضاء والإعلام وهكذا، ومش عشان لولا دي سيلفا. ومش لولا دي سيلفا هو كل الحكاية، هو سقط في انتخابات كتير قبل كده، لكن القضاء والإعلام والكلام اللي زي ده مع الوقت طبعا غير مفهوم مفاتيح السلطة اللي خلى طبقة رجال الأعمال وبتوع البنوك البرازيليين يقبلوه او يضطروا يقبلوه بعد ربط مصالحهم بمصالح عموم الناس. اما عموم الناس في البرازيل فلازم الحاكم كان يعمل لهم نمو ليهم هم في قوانين العمل والتنافس وهكذا. ويعني ابسط واسرع مثال ممكن هنا نديه هو برنامج بولسا فاميليا بتاع الفقراء، اللي اعطى للناس دعم كبير جدا واعانات مربوطه بالتعليم والتطعيم وهكذا، لان النظام محتاج اصواتهم في الانتخابات. يعني في زياره سريعه كده للعشوائيات في البرازيل فافيلا تحس فعلا بالفرق اللي حصل للناس. طبعا هم ما اتغنوش كلهم ولا حاجه، لسه في فقر كتير، بس انا شايف دور الدوله بعيني وحسيت بالفرق بين دوله خايفه من الفقراء بتوعها في الانتخابات ودوله بتخوف الفقراء بتوعها في بلداننا الجميله طبعا. وتاني وتالت ورابع بالنسبة لبلداننا الجميلة، التكلفة الاقتصادية للبرامج الاجتماعية والاقتصادية اللي بجد اللي بتتوجه لعموم الناس وتأثر فيهم بجد. التكلفة دي بقى مفيش أي نظام هيدفع التكلفة بتاعتها إلا لما تكون التكلفة دي مربوطة بخسارته أو فوزه في الانتخابات. التكلفة دي تكلفتها خسارة السلطة نفسها، غير كده هيقعد يقول لك احنا فقراء قوي ويقعد يكلمك عن مشروعات عملاقة كده ملهاش ملكة. دول مش واخدين بالهم منكم، خلي بالك ده ما بياكلكش، خلي بالك ده ما بيعلمكش، بس ما قالكش خلي بالك انك انت فقير قوي، محدش قالك انك انت فقير قوي، لا يا ريت حد يقول لكم ان احنا فقراء قوي فقراء قوي. نفس الحدوتة في تركيا، والناس اللي مجنونة بأردوغان سواء حبا أو كرها يعني. في ناحية الاقتصاد في العنصر الأول الناس دول والناس دول بينسوا الفكرة في وجود انتخابات حرة بجد، حرة لدرجة مقبولة بعد فترة معينة بتحد من قسوة شراع الشرعية ومفاتيح السلطة. فحتى لو كان هيحكمك قرد الحكاية هتكون أسهل في الديمقراطية. يعني ببساطة العنصر الأول في الخلطة يولع أردوغان ويولع لولا دي سيلفا هما مجرد تفصيلة صغيرة ملهاش معنى قوي. ممكن في العناصر التانية اللي هنتكلم عليهم في الخلطة يكون لهم دور مهم، بس في العنصر الأول هما تفصيلة صغيرة جدا. حلو يا عم، ماشي. طيب والصين يا اخويا والامارات ما عندهمش ديمقراطيه يعني، والاقتصاد اخر حلاوه. هو انا قلت لك ان العنصر الاول في الخلطه هو الديمقراطيه؟ لا،
انا قلت لك اعتمادا على الكلام بتاع فوكاياما وروبنسون وسيموجلو ان القضيه هي استقرار الشرعيه ومفاتيح السلطه بغض النظر عن مصدرها. في الديمقراطيات اسهل، بس لو عرفت تحقق الكلام ده في عصرنا ده من غيرها ماشي، مع انه نادر جدا يعني. فالديمقراطيه والانتخابات مش شرط في العنصر الاول في الخلطه اللي بتعمل نمو اقتصادي محترم، لان عدد محدود من الدول خلطه الشرعيه ومفاتيح السلطه مستقره لدرجه تسمح باحداث نمو اقتصادي لعموم الناس بصوره متحكم فيها بحثا عن شرعيه الانجاز بدون انتخابات. وهنا هتلاقي الامارات فتركيبه النظام العائلي وترابطه وتوزيع مفاتيح السلطه وكثره الدخل واستقرار اجابه سؤال مين اللي له الحق يحكم سمح لهم بنمو اقتصادي محترم ومتحكم فيه بمعلمه. وحط خط تحت متحكم فيه دي. في النظام العائلي المترابط مع حجم الدوله وبنيتها السياسيه هناك حاله خاصه يخليهم ما يخافوش قوي لدرجه تخليهم ما يعملوش نمو اقتصادي، لانه هيغير تركيبه مفاتيح السلطه، بل هيتحكموا فيه مع العناصر الاربعه التانيين اللي هنتكلم عليهم بعدين من الخلطه اللي بتعمل نمو اقتصادي محترم. اما في الصين فاجابه سؤال مين اللي له الحق يحكم مع تماسك الدوله نفسها في الحزب يسمح بنمو اقتصادي متحكم فيه، ومتحكم فيه جدا جدا عشان يديهم شرعيه الانجاز، ودي حاجة النظام محتاج لها جدا. على فكرة بس ملحوظة مهمة جدا للمنطقة الجميلة بتاعتنا بخصوص الصين، عشان الحكام اللي بيقول لك أنا هعمل زي الصين وفكني من الحريات والكلام ده، والله ببساطة حتى لو في قمع ما يعرفش برضه يعمل نمو اقتصادي، وبرضه ما كانش حد غلب، لأن ما تنساش لسه في 4 مكونات في الخلطة، وفي الغالب مش هتعرف تعملهم كديكتاتور، وده هنجيله بعدين. طيب ومصر والمغرب والأردن والجزائر والسودان والعراق وهكذا ينفع كده يعملوا زي الصين والإمارات؟ أنا هسيبك أنت تحكم بنفسك، وهل تركيبة السلطة ومفاتيحها في بلدك تسمح بكده؟ ولو ما سمحتش قبل كده أول ما الحكام جم في السلطة هل هتسمح دلوقتي؟ وهل تركيبة النظام السياسي اللي مش عائلي وعدم وفرة مصادر الدخل هتعرف تعمل كده؟ وهل تركيبة النظام دي تخليه يتقبل وجود مفاتيح سلطة اقتصاديين غير مربوطين بيه؟ بس قبل ما اسيبك بقى تجاوب السؤال مع نفسك، خليني كده اغششك جزء من الإجابة وهفكرك بأيام مبارك اللي كانت شرعيته ومفاتيح السلطة في إيده تماما في فترة النمو الاقتصادي اللي كان موجود في التسعينات وحبة من الألفينات كده في مصر. الراجل مستقر اهو، ووضعه أحسن بكتير جدا من معظم الحكام الحاليين في منطقته. في الفترة دي كانت الخصخصة والإصلاح الاقتصادي والموضوع ده وصل لآخره، ووصل لأفكار وخطط عن إصلاح القطاع المصرفي وبيع أهم بنوك القطاع العام وضبط التشريعات النقدية، وبالتالي هيفتح السوق ويفقد الدولة سيطرتها المباشرة السهلة على رأس المال. وهوبا يا سبحان الله، ساعتها تلاقي الأذرع الإعلامية وأجهزة الأمن فجأة بقت بتعارض برنامج الإصلاح الاقتصادي، وكمان بقى بيستضيفوا اشتراكيين ويهاجموا البنك الدولي ويكلمك في الإعلام عن دور الدولة في القطاع المصرفي والسيادة. حدوتة مش اقتصاد ومش اشتراكية ولا رأسمالية ولا أي كلام من ده، ولا الخصخصة حلوة ولا وحشة، ده مش موضوعنا. الحكاية إن لو الخصخصة للبيع هتتعمل بطريقة من بتاعتنا هتخلينا نتحكم مين يتغنى ومين ما يتغناش ومين ياخد قروضه ومين لأ، فما فيش مشكلة. احنا مع النمو الاقتصادي ده والفساد المنظم المتحكم فيه هيخلينا نتحكم في الحكاية. يعني لو هتعمل نمو اقتصادي محترم بس هتفقدنا التحكم في مفاتيح السلطة فيولع النمو الاقتصادي المحترم وخلينا في النمو الاقتصادي بتاع الارقام. ببساطة الديكتاتورية اللي من النوع ده اخرها مع النمو الاقتصادي. وبن علي مثال اخر في تونس، والناس في تونس عارفة كويس موضوع الفساد المنهجي المتحكم فيه مستحيل يجيلك. مفيش حاكم مش مأمن على مفاتيح السلطة وشرعيته هيعمل نمو اقتصادي محترم لو هيخسروا السلطة، إلا إذا لو كان هو مجبر على كده بانتخابات حرة. إيه ده؟ معنى كده إن تونس لازم يحصل فيها بقى نمو اقتصادي على طول دلوقتي أهو؟ مش في ديمقراطية وانتخابات؟ مش دلوقتي، ممكن بعد 10 سنين أو حاجة
ممكن يكونوا ملكوا العنصر الأول، لأن لازم يكون في فترة زمنية تنمو فيها مفاتيح سلطة جديدة في مناخ حر، في الإعلام وفي الاقتصاد وفي الفن. مناخ حر تنافسي مش مربوطة بالحاكم. وكمان تعدي فترة برضو ال10 سنين دول تتكون قناعة عند السلطة عن تجربة في انتخابات مرة ولا 2 إن إيه اللي بيحصل لما الشعب يكون مش مبسوط يفقدهم السلطة. من الآخر المناخ الديمقراطي بتاع استقلال القضاء والإعلام والانتخابات الحرة هو اللي بيغير المعادلة، بس ده موضوع بياخد 10-15 سنة كده، واللي كلنا بنتمنى يحصل في تونس. اهي دولة تكون نفدت من المستنقع اللي احنا قاعدين فيه ده. الخلاصة بتاعت العنصر الأول في الخلطة بتاعت النمو الاقتصادي المحترم إن يكون في نظام سياسي يقدر باستقراره ووضعه أو مجبر على إنه يكسب ويخلي الناس تكسب معاه، يعيش ويسيب الناس تعيش، ويكون كده انكلوسيف، مش خايف على وضعه ومحتاج تنبسط ومحتاج الناس تنبسط عشان هو ينبسط. انت بقى رأيك ايه في النظام في بلدك؟ هيعمل نمو اقتصادي محترم ولا لا؟ اكتب لنا رأيك في التعليقات تحت. طب ده العنصر الأول اللي بيعمل نمو اقتصادي محترم. طب والعنصر الثاني برضه ممكن تكون مفاجأة ليك انه مش شرط اساسي له هو الديمقراطية، لكن الديمقراطية احد الوسائل للوصول اليه، وفي معظم الدول ما ينفعش يكون عندك العنصر ده الا بوجود الديمقراطية. العامل الثاني في الخلطة اللي بتعمل نمو اقتصادي محترم هو مجتمع متجانس بأي وسيلة، أو حتى حاسس إن هو متجانس. موضوع بناء الأمة ببساطة مفيش نمو هيحصل وإحنا في حالة حرب أهلية. حرب أهلية يعني بنموت بعض في الشارع والمجتمع متقطع، فما حدش هيحط فلوسه في أي حاجة ولا في أمان ولا أي حاجة خالص، وده مفهوم. أما محاصصة سياسية ده اللي تلاقي فيه شركات ووظائف معينة ما تشغلش إلا طائفة أو دين أو قبيلة أو عرق معين، وبالتالي الحكاية ملهاش علاقة بالكفاءة، ولا هنا في اقتصاد تنافسي حر للمواطنين. والناس اللي في السلطة مشغولين بالحرب الباردة بين الطوائف الشعب وتقطيع التورتة وضمان سلطته على الطائفة بتاعته، والقرارات الاقتصادية المفيدة ما بتطلعش لأن الطائفة دي مش مبسوطة من الطائفة دي، وهكذا. عشان يحصل نمو اقتصادي محترم لازم الاختلافات بين طوائف الشعب ما تكونش معوقة للتنمية. بالبلدي كده، هل الاختلافات اللي بين الناس بتستخدم كعنصر يغنينا كبلد ولا بنتعارك عليها وبتقسمنا؟ احسن حاجة طبعا ان النظام مش بس بيستفيد من تنوع الناس، لا ده كمان فاتح الباب للاستفادة من اي تنوع في اي حتة تجيله وتفيد بلده. يعني فكر كده في سنغافورة من ناحية ونيجيريا من الناحية التانية. سنغافورة مع ان المجتمع كان مختلف عرقيا، بس بسبب مفهوم بناء الأمة اللي اتكلمنا عنه في الحلقة 9 اتنفذ، والأهم اقتصاديا، فضمنوا العنصر الثاني من الخلطة ما يشتغلش ضدهم ولا ضد نموه الاقتصادي، لا ده بيقويه. وعلى الجانب الثاني نيجيريا، العنصر الأول بتاع الشرعية ومفاتيح السلطة اللي اتكلمنا عنه في أول الحلقة، للأسف البترول عندهم عمل لعنة النفط، والأنظمة ما اهتمتش بالناس أصلا. وكمان بقى تنوع البلد بين مسلمين ومسيحيين من غير إدارة دولة محترمة تبني أمة بجد، الموضوع ده بقى تحول إنه عائق للتنمية. وانت هنا مش لازم نيجيريا بس، انت ممكن هنا تفتح قوس وتحط دول كتير قوي من عندهم المحاصصة السياسية، من أول اللي عندهم حروب أهلية لحد المحاصصة السياسية. من الآخر العنصر التاني في الخلطة اللي بتعمل نمو اقتصادي هو تماسك المجتمع، مش بس عشان ما نموتش بعض، لا ده عشان نستغل التنوع ده ونغني الدولة. عشان ده يحصل انت ممكن تكون مجتمع متجانس زي كوريا الجنوبية واليابان لأسباب جغرافية وتاريخية كتير، فأصلا انت العنصر التاني في الخلطة عندك تمام كده ومش محتاج ديمقراطية أصلا، بس الديمقراطية تأكده وتعمل على استقراره، أو زي ما بيقولوا كده الأمة مبنية أصلا، أو أغلبية متجانسة والباقي المختلف مفروض عليه وساكتين بالقوة أو بمعلمة. وهنا الصين كمثال برضو لأسباب تاريخية وجغرافية معينة، المهم هي بتدير القمع بحرفنة على الأقلية عشان ما يضربش في وشها، أو وده الأصعب وغالبية دول العالم كده، هو بناء الدولة الحديثة اللي اتكلمنا عنه في الحلقة 9.
لان معظم دول العالم اصلا كده، فلازم الدوله تعامل الناس كلها سواسيه، والكلام اللي سميناه بناء الامه، وده عشان يتعمل صح في الغالب بيحتاج ديمقراطيه، يعني شغل الدوله الحديثه اللي مهم مش عشان الدوله ما تتفككش، لا ده كمان عشان يحصل نمو اقتصادي محترم. ملحوظه سريعه بس، في دول في افريقيا كتير عملوا انتخابات حره، بس في مشكله حقيقيه عندهم في موضوع بناء الامه، فالانتخابات بتقسم الناس مش بتجمعهم. وتاني وتالت ورابع، الفكرة في الطوائف والأقليات، مش مسلمين ومسيحيين وأكراد وأمازيغ ودروز وعلويين وبس، ومش شرط الأكتر في العدد يكون هو المفتري أو المفترى عليه. الفكرة إن أي تقسيم بين سكان بلد ما بناء على أي حاجة، حتى لو كانت بين سكان محافظتين جنب بعض، أي تقسيم يخلي الناس يموتوا بعض او يخلي توزيع المكاسب والوظائف والنمو الاقتصادي مش حر ومش بناء على المجهود، هو ده المشكلة. طب حلو كده، احنا كده عرفنا اول عنصرين في الخلطة لاي بلد عايزة تعمل نمو اقتصادي محترم، انه مش خايف على شرعيته وعلى مفاتيح السلطة، والناس مش مشغولة تتعارك مع بعضها، والمناصب والنجاح مش بناء على الطوائف. كده بقى نبدأ نشتغل، والنظام كده انكلوسيف وعايز ياكل ويأكل الناس معاه. وبعدين ايوه العنصرين دول حلوين، واضح ان هم حجر الاساس، بس فوقيهم بيجي نقط كتير. ايه اللي ناقص؟ فكر معانا كده وقول لنا في التعليقات تحت، ايه هي العناصر اللي ناقصه في الخلطه اللي بتعمل نمو الاقتصادي المحترم؟ بس وانت بتعمل كده ما تنساش تعمل لنا شير ولايك وسبسكرايب، وتدوس على الجرس عشان يجيلك اشعارات بالحلقات الجديده لو انت على اليوتيوب، وتعمل لنا لايك وشير ومنشن لاصحابك لو انت على الفيسبوك. اشوفكم الحلقه الجايه.